Sen anlat Karadeniz. Yiğit. Yiğit. ماما. شش. ما تخاف. اسمعني، نحن هنود هربانين من القلعة اللي حبسنا فيها الشرير، ماشي حبيبي؟ وهلأ لازم نهرب من هون من غير صوت، ماشي؟ طيب بلكي مسكنا، كل مرة بنحاول نهرب يجي بيمسكنا. اسمعني، ليك اليوم ما رح يكون مثل قبل أبداً. في عنا ضيوف قاعدين تحت والحراس كلهم طلعوا، ما في غير نجيب نقدر نهرب بلا ما يحس علينا. ايه؟ يلا يلا، اركض اركض. امسك. البس جاكيتك بسرعة بسرعة، يلا يلا، استعجل استعجل. اطلع حبيبي. ولا صوت. ايه؟ خليك وراي، أنا رح أشوف شو الوضع، لا تخاف. لا تخاف، أكيد رح نهرب. إيه؟
دايمة شربنا القهوة ووقعنا الوراق، صار لازم نمشي. بس لسه ما قعدنا يا جماعة. طريقنا طويل بتعرف، أنا بحملها. تفضلوا. على فكرة مصطفى بيك، أنا كتير حابة إني زور ضيعتكم. تعي لحتى أرجيكي قيمتك خلصنا. هنيك. بتشرفي إمتى ما بتحبي. بس لسوء الحظ حبيبتي إيشن، أنا ما بحب الضيوف كتير، بالذات اللي بيكونوا عيونهم فاضية. يا الله. خير يا طاهر، شو كأنه عجبك البيت؟ لا بالعكس، في أشياء مو عجبتني. مثل شو؟ الكدمات اللي على إيدين مرتك. فيني افهم شو دخلك بهالموضوع هاد يا طاهر؟ طاهر بيك لو سمحت، نحن من فترة قريبة مرقنا بظرف كتير صعب. سرقة. في حرامي بغيابنا فات على البيت من فترة، ونفس قدرت إن تقاوم الحرامي لحالها، ونحن لهلأ تحت تأثير هالقصة وما صدقنا إمتى نسيناها. طاهر، نجيب، مرني فدات بيك. أول ما يبعدوا شوي رجع الأمن لجوا. أمرك يا بيك. ماما عتمة كتير، أنا خايف. ما تخاف يا عمري. عم توجعك كتير؟ لا ما عم توجعني، شو بدنا نعمل هلأ؟ بس يوقفوا بشي استراحة وقتها رح ننط. طيب وبعدين معنا مصاري؟ نسيان يا أمير الحلو؟ الهنود الحمر ما بيتعاملوا بالمصاري، منلاقي حل، اتفقنا؟ المهم هربنا منهم وقدرنا نحن الاثنين نطلع من قلعة الشرير. خلصنا منه ما هيك ماما؟ خلصنا منه حبيبي، ما عاد نشوفه، وأخيراً خلصنا منه. نفس نفس، يلا افتحي الباب. نفس، ما في ولا باب بيتسكر بوشي هون، افتحي. نفس،
ليكي حبيبتي أنا آسف كتير، ماشي؟ سامحيني وافتحي الباب يلا بسرعة. نفس، أنا بوعدك إني رح أجيب لك دكتور كرمال أصابيعك، فسامحيني وافتحي الباب يلا. ييت ييت، وينك ابني؟ يلا حبيبي قول للماما تفتح لي الباب أوام. يلا تعال لحتى نلعب سوا ابني. نفس نفس، يلا افتحي الباب. فيدات، شو عم تعمل؟ ايش ما تتدخلي، فوتي على اوضتك ونامي. نفس اهدى شوي. شو صار لك؟ هدي حالك، ها؟ فكر بالولد، لا تخلي ابنك يصير يكرهك. ابني كرهني ومن زمان. احكي لي شو في؟ اليوم المساء ورجته ايد لهداك الواطي، فكسرت لي اصابيعها. هلأ اهدى شوي وروق أحسن ما يصير الوضع أسوأ. ماشي؟ يلا قوم خلينا نشرب كاس أنا وياك، ونفس بترتاح من هلأ للصبح. إيه؟ يلا يلا. ايشن، هي بس لو تفهم قديش انا بحبها، لو تعرف قديش عم بتعذب من الشيء اللي عم بعمله. انت بتعرفي شو بقصد ايشن. بعرف بتحبها. استنى ليطلع الضوء، أنا رح حاكيها لنفس، بوعدك. إيه؟ Ümidim tükendi, bitiyor. Ardına bakmadan gidiyor. Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım, kül oldum. Söylemeye dilim varmıyor. Söylediler yandım, kül oldum. Bir görünüp bir kaybolup beni düşürdüler de bakışların gözlerime, bilmem yüreğin nerede. Anladım duyduğuma göre sevdiğim varmış. ما صار شي، روق لا تخاف تمام؟ Sevdiğim o şehirde شو هاد؟ ما دخلك، اترك ايدي. لك نحن وين صرنا؟ نحن وين صرنا؟ شلون غفيت وما حسيت؟ وصلنا على سرمينا. نفس الغبية، نفس الغبية، شلون هيك غفيتي وما حسيتي؟ عمو هو وأخوه رح يرجعونا لعند البابا؟ نفس نفس، افتحي الباب ما تجننيني. ييت قول للماما تفتح لي الباب يلا يا روحي. يلا انا اشتقت لك وبدي اشوفك حبيبي. ييت
نفس. نجيب، شو صاير؟ نجيب، نجيب، نجيب. أوامرك يا بيك. نفس وينه؟ ما بعرف ليش مانا جوا. نجيب، فكر وبعدين احكي. نفس مانا بالبيت. هربت، معنا جوا. نفس وين راحت؟ شو هالحكي يا بيك؟ نحن هون والطير الطاير ما مرق من فوق البيت. يمكن يكونوا متخبين جوا، أو يمكن عم يلعبوا هي ويد غميضة. اتركيها انت، اتركيها. تعي يا روحي، تعي تعي بابا، تعي. طاهر نزل الشنطاية. ماشي. لك شبك جمدت بأرضك؟ طاهر، هدول شو طلعون على السيارة؟ عسية، تعي خدي البنت لاشلح من رجلي. يلا جاية جاية. انت ركبتهم بالسيارة ما؟ كيف بدي ركب ناس غربة بالسيارة؟ استناني شوي، رح لاقي حجة وبرجع لك. اوعك تتحركي. ليش؟ لترجعنا لفيدات؟ مستحيل ارجع. قلت لك لا تتحركي. لا تضرب أمي. لا، شو هذا اللي عم تقوله؟ أكيد ما رح أضرب أمك. أصابيعك شو بون؟ مكسورين؟ فيدات اللي كسرون. واضح إنك هربانة من هداك التافه وجايبة معك ابنك لحتى ما يأذيه. شوفي لقلك، بس تيجي مرت أخي رح ناخدك على المشفى. ما بروح على المشفى، دبر حالي، امشي حبيبي. بكفي. ما تخافي، ما رح رجعك على اسطنبول، وما رح خبر قليل الشرف انك عنا تطمني. ليش لا أثق فيك؟ انت هلأ بضيعتي، والضيف عنا منحميه بعيوننا. خليكي قاعدة هون ولا تطلعي صوت، اتفقنا؟ مصطفى، رح خلي طاهر يوصلني لعند أبي لأطمن عليه. بدي أغسل له الغسيلات، من زمان ما رحت لعنده. تعي بدي حاسبك بالأول. أي حساب هاد؟ سلامك بالإيد على هذا فيدات. شرفتينا مدام. أهلا وسهلا فيكي، أنا فيدات صاير.
يا أهلا وسهلا، شرفت بحضرتك. أنت بتقصد لما سلمت على الرجال؟ ايه، لهيك بدي حاسبك. لكن بحاسبك على سلامك على الحرباية، وبعدين بتحاسبني على اللي عملته. هذا مو عدل. اصلا انا ما اطلعت بخلقتها بنوب. إيه أنا ما بفهم. بس انا بفهم. تعي خليني فهمك قصدي. مو ناقصني اسمع من أمك بهادل. رح تقلي أنت عطلتيه وخليتيه يترك شغله بالنهار وقعدتيه. آسية، أنا بدي أطمن على أبي. وأنت هلأ مجبور تستنى للمسألة نتحاسب سوا. يا ويلي يا آسية، يا ويلي. عمهلك مصطفى، عمهلك. شو لوين رايحة مرت أخي وهيك بدون ما تسلمي؟ السلام عليكم يا شباب، زدتوا لي غسيلاتكم بالحمام، رح أصل لعند أبي وجاية، ما تخلوني أدخل على غرفكم ولم ثيابكم. كأنه عم تغسلن على إيدها، الغسالة بتغسل وهي بتمننكن. يلا بقى، يلا اطلعي. ماشي فهمت. فتشوا منيح بالكراجات. هي ما هربت بالطيارة. كيف بدها تهرب وهي ما معها لا باسبور ولا مصاري ومعها ابنها كمان؟ مستحيل تقدر تطلع من هون. بعدين لوين بدها تروح؟ أنا مالي قادرة أفكر، حاسس راسي رح ينفجر. اهدى شوي فيدات، انت امبارح زودت العيار عليها، تركت الضيوف عندك تحت على العشاء وبكل بساطة طلعت لفوق وكسرت لها أصابيعها. عائلة كاليلي، أنا سحبت الحراسة قبل ما يجوا، وأول ما مشوا رجعت الحراسة على البيت. عائلة كاليلي اللي خطفوا نفس. الواطي طاهر كان حاطط عينه على مرتي. قالوا نجيب، ارجعوا على الشركة رح لاقيكم هنيك فوراً. شو رح تعمل؟ أنا رح أدفن طاهر بالبحر الأسود. مرحبا. آسية بنتي، أهلين وسهلين. يعطيك العافية. كيفك؟ منيحة بابا، أنت كيفك؟ منيح يا ضناي، منيح. يلا انزلوا، شو بكن، شو ناطرين؟ ليش اجينا لهون؟ ما رضيتي نروح على المشفى، بس لازم يتجبروا أصابعك. عمي عثمان بيفهم بالتجبير، يلا. تفضلي. امشي يا عمري.
السلام عليكم عمي عثمان. وعليكم السلام، أهلين وسهلين، حلت علينا البركة. البركة فيك، أهلين فيك عمي. عمي ممكن ندخل لجوا؟ ندخل. أهلا وسهلا فيك يا بنتي. تفضلي. يلا حبيبي يلا فوت. اقعد يا عمري. روقي ولا تخافي. لا تخاف. ليك يا آسية، طالعي هالشاب الصغير وفتليه بالأرض وخليه يشوف الدجاجات. تعال معي لحتى جدو يشوف ايد امك. بس أنا بدي أحميها من الأشرار. ييت، أنا وأنت شو اتفقنا؟ من هلأ ولحتى تكبر أنا بدافع عن حالي. أنا منيحة هون، ما تخاف ماشي؟ برا يمكن تلاقي خيول كتير حلوين. أنت عن جد عم تحكي؟ بس أنت بدك تدور عليهم. تعال ندور. رح تجبر لي إياها؟ لازم رجع العظم لمكانه. أصابعك كتير ورمانين، بس رح تتوجعي. رح أتحمل، رجعون. لك مات عندي، رح تتوجعي، خليني أخدك على المشفى. ما في لزوم، أنا متعودة. قديش متعودة يعني؟ أنت عم تدعي، يا عيني عليكي. لحد هذا اليوم ما استجاب دعائي، بس دايماً بطلب. يا بنتي اسمعيني شو بدي قلك. الله بيلبي دعاء كل العباد، بس بثلاث أشكال مختلفة. بيلبي دعائك وبيعطيك اللي طلبتيه، ممكن يردك بس بيبعتلك أكتر. بيقلك صبري وبيبعتلك الأحسن. هالوجع هذا عن جد ما بينحمل. يا ترى نحن هون رح نلاقي خيو؟ ليكو هونيك في واحد.
عن جد عم تحكي يا ابني؟ هذا ما نو خيل؟ ما بتفرق بيناتهم؟ ايه طبعاً. من وين بدك تشوف حمير ببلد مثل اسطنبول؟ تعي لعندي بكرة الصبح. بيلزمك دكتور إذا الورم ما خف، وإلا بتصيبك غرغرينا. ما فيني، نحن لازم نمشي فوراً. ما رح تتحركي من هون. بدنا نروح. ما رح تمشوا، بس شوف ايدك طابت ساعتها روحي وين ما بدك. ماما ايدك طابت؟ يلا قليلو، بسبب راسك اليابس ما رح تطيب ابدا، ويمكن تصير غرغرينا لانه مخك صابه غرغرينا. الزام حدودك. شو امي؟ بعد. قلي انت جوعان يا سبع؟ من امبارح ما داق الأكل، أكيد رح يكون جوعان. يلا امشوا خلونا نروح نفطر. يلا. تعال حبيبي. عمي، شكراً كتير. الله يمد بعمرك ويقويك. آمين يا بنتي ويهدي بالك. خاطرك بابا، دعي لنا. بأمان الله يا بنتي، الله معكم. الله يخلي لي إياك. أنا ما رح أسألك هلأ، بس بمرق بعدين وبنشرب كاسة شاي وبنحكي. يسلموا ايديك. دمك عم يغلي بجنان يا طاهر. دير بالك من جنانك ما يحرق أرواح ناس بريئة. ما رح يحرق، اطمن عمي. إذا بده يحرق ما رح يحرق غيري أنا. لك من ايمتى كان الواحد يحرق روحه بإيده؟ مجنون هاد الولد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ماما ليك البحر هو حلو كتير ما هيك؟ ايه حلو كتير. كمان هذا البحر رح نشوفه من الشباك وبس؟ هنن كان بيتهم على البحر، والصبي معقول ما شاف البحر غير من الشباك؟ ليش وقفنا؟ بتحب تشوف البحر عن قريب؟ البحر الأسود ما بيبين عن بعيد. يلا. يلا يا أميري، ركض ركض ركض.
حقيقة مو خيال. نعم؟ ريحته ما بتنتسب نوم. انت من امتى ما لمستي مية البحر؟ لك انتو بيتكن ما كان بيطلع شط البحر؟ معقول ابنك بحياته ما شافه عن قريب؟ ييت برأيي في جنان بس على الخفيف ها. يا ترى جنان ولا أسر؟ إلا ما أعرف. كيف يعني أسر؟ مرت أخي، هالولد بحياته ما طلع على الشارع. يا ربي دخيلك، شو آخرة هالقصة؟ لك جنيتي، قومي من عندك. أنتِ مرتاحة بهالقعدة؟ ايه وكتير. ما تزعلي إذا قلك جنيتي، ما هو كل اللي بالضيعة بينادوا له طاهر المجنون. مرت أخي، إيش بك؟ تضايقت وكأني عم بحكي شي غلط. الله يصبرني عليكي. لا تطلعي لي خلقي وقومي من عندك، نحن بعز الشتوية بتمرضي هلأ. مرت أخي، شنطتك لساتها بالسيارة، روحي أعطيها شي ينلبس. إيه، تعالي معي أعطيك تياب ناشفة. أنتِ منيحة؟ المهم حرة. أنا حرة. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Dağların dumanlı hiç geçit vermez. Dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez.